بتأثر بالشعر جدا، وكان مشاعري يقول كلام جميل، وكنت أحب أوي شعر السيف والقلم محمود سامي البارودي، كنت أقرأ له كتير أوي، وكنت كلماته كده كانت تلمس الوتر عندي. فمما أذكره من الأبيات اللي كانت بتهزني أوي جمال هذا الشاعر، كان حتى أما يتكلم أو يتكلم في الغزل يتكلم برقة، واحنا في العصر اللي كنا فيه كنا ما نعرفش في الحب غير الرقة. يعني حتى زميلتك اللي كنت بتحبها يعني يمكن تقريبا 99% ما لمستش حتى ايديها، كنا نخجل ان نقول كلمة الحب، كنا نعبر عنه بلحظاتنا وبالاشعار وبالتنويه والتلميح، ودي حاجة جميلة قوي، لغة الحوار بالتنويه والتلميح كان شيء رائع وجميل. فكنت يعجبني محمود سامي البارودي اما يتكلم في الغزل او في الشعر، فيعني يعني اما يتكلم على الحبيب بتاعه يقول لك ايه مثلا: لوى جيده وانعطف، لوى جيده، يعني هزت وسطها كده ومشيت، لوى جيده وانعطف، فما ضره لو عطف، يحصل ايه لو حن علينا الجميل شوي. كلام رائع جميل كنا بنعيشه في مرحلة جميلة. لوى جيده وانعطف، فما ضره لو عطف، غزال له نظرة أعانت علي الكلف، يعني سهلت علي التعب. وبعدين في الآخر كده بيبقى آخر القصيدة، في الآخر يقول لك إيه، في الآخر يقول لك إيه بقى: فأغرفته قبلة عفى الله عما سلف. رقة في الجمال ورقة في التعبير ومشاعر راقية جدا. كان بيعجبني قوي محمود سامي البارود أيامها، فيه بعض أبيات وهو بيتكلم بقى عن اللي بيحب ويعشق وجسمه بقى ضعيف من كثرة الحب ومعدلوش نفس للأكل، والغرام مستولي عليه، والصور الجميلة اللي كنا بنعيشها في مرحلة الشباب. فأما محمود سامي البارود يوصف اللحظات دي يقول إيه مثلا كمثال: سمع الخلي تأوهي فتلفت. سمعني وانا بنازع بقول والشوق بقى والحب، فبص علي قال لي: انت هو مين اللي بيتأوه ده؟ سمع الخلي تأوهي فتلفت وأصابه عجب فقال: من الفتى؟ شوف الجمال. سمع الخلي تأوهي فتلفت وأصابه عجب فقال: من الفتى؟ فأجبته: إن امرؤ لعب الأسى بفؤاده يوم النوى فتشتت. انظر إلي تجد خيالا باليا تحت الثياب يكاد ألا ينعت. قال له: بص انا بخسيت ازاي وغلبان من الحب والاسى وفؤادي اما جاله البتاع فتشتت. كنت الكلام كان لغه جميله جدا، وكانت في وقتها بتثير المشاعر. سمع الخلي تأوهي واحنا بنبقى عيمانين على الحب وسنين والالم والسهر الليالي. سمع الخلي تأوهي فتلفت وأصابه عجب فقال: من الفتى؟ فأجبته: إن امرئ لعب الأسى بفؤاده يوم النوى فتشتت. انظر إلي تجد خيالا باليا تحت الثياب يكاد ألا ينعت. الله، كانت حاجات جميلة بتهزين.